منار لازم تلحقي حالك، ما ضل معك وقت كتير، ولأني دكتورك عم قول إنه أنت مجبورة. كيف بدي خبرها إنه حبيبة زوجها هي أختها؟ بس فهميني. شو؟ مو صحيح اللي سمعتيه، كلياته كذب. أمي بدي ورجيكي الصورة اللي قلت لك عنها تبع خالته. امرأة، يومياً 6:45 المساء على MTV.